بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعزائنا أحبابنا طلاب الثانوية العامة مدرسة العز بن عبد السلام، سنكون وإياكم اليوم في موضوع جديد، ألا وهو موضوع البحر الوافر من علم العروض، وهو الموضوع الأول من موضوعات علم العروض الموجودة في الكتاب المدرسي. سنتعرف وإياكم سوية إلى البحر الوافر بعد تقطيع هذا البيت الموجود أمامنا. قبل أن نبدأ بعملية التقطيع لابد أن ننوه إلى مجموعة من النقاط. نذكر في بداية أن الخليل بن أحمد الفراهيدي هو مؤسس وواضع علم العروض في اللغة العربية. ثانيا، علم العروض يعتمد على موسيقى الشعر، أي أنه يعتمد على سماع، على اللفظ. فلذلك توجد قاعدة مهمة في علم العروض. هذه القاعدة تتحدث على أن كل ما يلفظ يكتب، وكل ما لا يلفظ لا يكتب. لذلك في كلمة هؤلاء وفي كلمة أولئك، في هذين الموضوعين سنلاحظ أن هذه الكتابة هي كتابة إملائية صحيحة. الكتابة الإملائية التي وردت في اللغة العربية في القرآن الكريم، في قواميس الشعر، في قواميس اللغة، هذه الكتابة. لكن الكتابة العروضية تعتمد كما قلنا على أن كل ما يلفظ يكتب، وكل ما لا يلفظ لا يكتب. مثال على ذلك كلمة هؤلاء. سنلاحظ النطق في كلمة هؤلاء أنني هنا أضيف ألفا فيصبح النطق هؤلاء. وكذلك كلمة أولئك سنلاحظ أن الواو لا تلفظ، لذلك ستحذف من الكتابة، وهنا ألف مزيدة أولئك تكتب بهذه الطريقة أولئك. هذا بالنسبة للكتابة العروضية، فهي تعتمد كما قلنا كل ما يكتب يلفظ، وكل ما لا يكتب لا يلفظ. نأتي الآن إلى تقطيع البيت الموجود أمامنا. نقطعه نحلله إلى مقاطع صوتية، ثم بعد ذلك نكتشف أو نتوصل إلى تفعيلات بحر الوافر. نبدأ بسم الله. الخطوة الأولى لابد أن تكون بتشكيل هذا البيت حتى نستطيع أن نقطعه تقطيعا عروضيا. يقول البيت: يذكرني طلوع الشمس صخرا وأذكره لكل غروب شمس. هذا البيت إحدى الأبيات التي قالتها الخنساء في رثاء أخيها صخر بعد وفاته، فتقول: يذكرني طلوع الشمس صخرا وأذكره لكل غروب شمس، أي أنه لا يغيب عن بالها ذكر أخيها صباحا ومساء عند طلوع الشمس وعند غروبها. نبدأ بتشكيل هذه الكلمات. نقول: يذكرني طلوع الشمس صخرا وأذكره لكل غروب شمس. انتهينا من الخطوة الأولى. هذه الخطوة ضرورية حتى لا نقع في خطأ المقاطع الصوتية. بعد ذلك نستطيع أن نعرف هذا حرف متحرك أو ساكن. الآن نبدأ بالكتابة العروضية. كما قلنا نعتمد على قاعدة كل ما يذكر أو كل ما يلفظ يكتب، وكل ما لا يلفظ لا يكتب، لأن
العروض يعتمد على موسيقى الشعر، يعتمد على اللفظ، يعتمد على السماع. نبدأ هنا ذا. الكاف هنا سنلاحظ أنها مشددة. في هذه الحالة لابد من فك التضعيف حتى تكتب نصل الكتابة العروضية. نقسمها: الكاف الأولى والكاف الثانية. يذكرني، يذكرني. طلوع، لا يوجد أي زيادة في هذه الكلمة أو اختلاف. طلوع. الشمس، لاحظ عند اللفظ نقول طلوع الشمس. فإذا للتعريف الشمسية الموجودة في هذا الموضع لا تلفظ، وبالتالي لا تنزل عند الكتابة العروضية. فنقول طلوع الشين الأولى الساكنة، الشين الثانية متحركة، شمسي. صخرة. يذكرني طلوع الشمس صخرا. نأتي إلى المقطع الآخر: وأذكره. هنا سنلاحظ عندي ضمير، الضمير هذا يشبع بحركة الواو. وأذكره لكل الشدة في هذا الموضع قسمناها إلى قسمين أو فكينا تضعيفها. عندي ساكن ومتحرك. غروبي، غروبي شمسي. وفي هذا الموضع نشبع حركة السين بالياء حتى ينتهي البيت أو الشطر بساكن. هنا يذكرني طلوع الشمس صخرا وأذكره لكل غروب شمس. انتهينا في هذا الموضع في بين الكتابة العروضية. سنلاحظ هنا أن هذه الكتابة هي طريقة الكتابة الإملائية، وهذه الكتابة هي طريقة الكتابة العروضية، والفرق واضح كما ذكرناه من خلال الشرح. نأتي الآن إلى تقسيم هذا البيت إلى مقاطع صوتية. عند التقسيم إلى مقاطع صوتية لابد أن نتذكر شيئا مهما، أنه لابد أن ينقسم المقاطع الصوتية إلى متحرك زائد ساكن أو متحرك. قسم الأول متحرك زائد ساكن لأنه لا يمكن أن يكون ساكنا لوحده، لأن الساكن ضعيف بذاته، فلذلك ألحق بحرف المتحرك. أما إن كان حرفين متحركين نأخذ الحرف الأول ثم بعد ذلك ننظر إلى الحرف الثاني ووضعه. نأتي هنا إلى يذكرني، ضمة مع فتحة، إذن الياء لوحدها، ذال متحركة، كاف ساكنة، الكاف الثانية متحركة، الراء متحركة، راء متحركة، نون متحركة، نون متحركة مع ياء ساكنة. طلو ضمة، ثلاثها ضمة، الطاء لوحدها، لو اللام مضمومة، الواو ساكنة ننزلها مع بعضهما، الآن العين متحركة، لكن لا يعني أن تكون لوحدها، لابد أن ننظر إلى الكلمة التالية. فجاءت عندي الشين متحرك ساكنة، شم متحرك مع ساكن، صخ متحرك ساكن، ثم بعد ذلك متحرك ساكن. نكون بهذا قد أنهينا الشطر الأول. نأتي إلى الشطر الثاني. نقول في هذا الموضع
متحرك مع ساكن، كو رو رو هو لي كل لي ثم نكمل غو رو بي شم سي. وذلك بكون قد أكملنا البيت. قسمنا المتحرك لوحده ثم بعد ذلك أخذنا المتحرك الذي تلاه ساكن فكان عندي مقطع صوتي آخر. نأتي هنا نكتب الإشارات الصوتية. متحرك يأخذ الإشارة ب، أما المتحرك مع ساكن يأخذ الإشارة شرطة. ب شرطة، ب ب شرطة، ب شرطة شرطة شرطة، ب شرطة شرطة. وكذلك الشطر الآخر ب شطرة شرطة، ب ب شرطة، ب شرطة، ب ب شرطة، ب شرطة شرطة. نأتي الآن إلى التفعيلات. البحر الوافر تفعيلته يتكون من مفاعلة مفاعلة فعول، يعتمد على 3 تفعيلات في كل شطر. الصدر 3، العجز 3. التفعيلتين أساسيتين مفاعلة وفعول، تتكرر مفاعلة مرتين في الشطر الواحد، أما فعول فتأتي إما في العروض أو الضرب. نلاحظ مفاعلة، انتهى عندي التفعيلة الأولى. التفعيلة الثانية سنلاحظ هنا أنها لم تأتي با وإنما جاءت شرطة، وهذه صورة من الصور التي تأتي عليها تفعيلة مفاعلة بتسكين اللام، فتصبح عندي مفاعلة بتسكين اللام، ثم تأتي عندي بعد ذلك فعول. وكذلك يأتي عندي الشطر الآخر، نقول مفاعلة، انتهى عند الشطر التفعيلة الأولى. التفعيلة الثانية مفاعلة، التفعيلة الثالثة فعول. ذلك يكون اكتمل البيت عندي مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. إذن البحر الوارد عندي هنا هو البحر الوافر. قلنا أنه يعتمد على تفعيلتين مفاعلة وعلى تفعيلة فعول. وتأتي صيغة أخرى لمفاعلة اللي هي مفاعلة بتسكين اللام، يصير عندي مفاعلة. لابد إذن هذا البحر الوافر كما قلنا مفاعلة مفاعلة فعول، وقد يأتي له صيغة أو صورة مفاعلة مفاعلة. النقطة الأخيرة التي سنتحدث عنها في هذا الموضع لابد أن نعرف أو نتذكر بعض المفاهيم. مفهوم الأول عندما نقول العروض. العروض هي التفعيلة الأخيرة من الصدر، هذا يسمى عروض. أما التفعيلة الأخيرة من العجز فإنه يسمى ضرب. إذن العروض هو التفعيلة الأخيرة من الصدر، والضرب هو التفعيلة الأخيرة من العجز. وهناك عندي الحشو،
هي باقي التفعيلات ما عدا تفعيلتي العروض والضرب، مثل مفاعلة هذه تسمى حشو، مفاعلة تسمى حشو، مفاعلة تسمى حشو، مفاعلة تسمى حشو. وبذلك أعزائي الطلاب نكون قد أوجزنا موضوع البحر الوافر في هذا البيت: مفاعلة، مفاعلة، فعول. كل الشكر والتقدير لكم.